مرحبا بكم في الطحال. هذا العضو الصغير المخفي تحت الضلوع، ولكن الدور ديالو كبير بزاف. هو الحارس الشخصي لجهاز المناعة ديالك ومصفاة الدم الرئيسية. اجي نشوفوا كيفاش كيخدم هذا المصنع الحيوي وكيفاش كينظف الدم ديالك من الداخل. الدم كيدخل للطحال عبر الشريان الطحالي. الطحال هو أغنى عضو بالدم في جسم الإنسان. على الدم اللي كيدخل كيكون محتاج تصفية وتنقية سريعة قبل ما يكمل الدورة ديالو في الجسم. هذه هي لب الأحمر فين كيوقع التصفية الرئيسية. كريات الدم الحمراء الهارمة والضعيفة كتكون ملزمة باش تدوز ممرات ضيقة. الخلايا اللي ما قدراش تكمل كتنفجر وكيتم التخلص منها. هادشي هو اللي كيتسمى مقبرة كريات الدم الحمراء. في اللب الأحمر كاين خلايا مذهلة سميتها البلعوميات الكبيرة، اللي كتاكل بقايا الخلايا القديمة اللي تفجرات، وكتسترجع الحديد والمكونات القيمة باش الجسم يعاود يستعملها في صنع كريات دم حمراء جديدة. الطحال كيعمل كخزان دم للطوارئ اللي كيوقع نزيف أو ضغط كبير في الجسم. الطحال كيطلق بسرعة كبيرة كمية إضافية من كريات الدم الحمراء المخزونة باش يعوض النقص، ونظام دم حيوي ومهم جدا. هذه هي لب الأبيض، مقر جهاز المناعة في الطحال. لكن خلايا T وخلايا B هما جنود المناعة، كيفتشوا على أي فيروس أو بكتيريا دخيلة باش يطلقوا الإنذار يبداو الهجوم بسرعة. اللي كتلقى خلية مناعية ميكروب كيبدا رد الفعل المناعي، خلايا B كتكاثر بسرعة كبيرة وكتبدا تطلق أجسام مضادة. هاد الأجسام كتستقبل الميكروب باش يتم القضاء عليه بفعالية عالية. الطحال كيخزن كمية كبيرة من الصفائح الدموية، هادو هما الخلايا المسؤولة على تجلط الدم وإيقاف النزيف. هاد الصفائح كتكون جاهزة للاستخدام في أي لحظة كيوقع فيها جرح، وهو ما يضمن سلامتك من النزيف. الدم اللي كيخرج من الطحال كيخرج نظيف ومصفى من أي شوائب أو خلايا قديمة. الطحال كينفذ المهمة ديال تنقية الدم على مدار الساعة، وهادشي كيحافظ على صحة الدورة الدموية بشكل عام. الطحال كيخدم في تناغم مع الكبد والغدد الليمفاوية، وكاملين كيشكلوا فريق عمل كيضمن أن الدم نقي والمناعة ديالك قوية ومستعدة لمواجهة أي خطر. هادشي هو التكامل الحيوي في الجسم. الطحال عضو ضروري اللي ميمكنش تعيش بلا الوظائف ديالو، واخا كيبان صغير الدور ديالو في المناعة وتصفية الدم مهم جدا. حافظ على صحتك العامة باش تخلي هاد الحارس الحيوي يخدم بأفضل طريقة ممكنة. إلا كنتي من الناس اللي كيعجبها هاد النوع ديال المحتوى العلمي وباغي تشوف أسرار الجسم البشري والعالم اللي داير بينا، ما تنساش دير اشتراك للقناة وفعل الجرس باش يوصلك الجديد ديالي كامل في الحين. شكرا لكم بزاف على المشاهدة والدعم. إلى اللقاء.